مرحبا، كيفكم؟ اليوم بدنا نعمل vlog للعيد، خليكم معنا. هلا رح اجرب لف اليبرق، بما انه ما بعرف، بس تعالوا نجرب. انا سندويشي ما بعرف لف. وبعد تاتا ما خلصت لف المحشي رح نحط البندورة. هلا رح نصف اليبرق. ايه. هلا من بين ما تستوي طنجرة اليبرق رح نحط القهوة العربية على الغاز. وهلا جهزنا المعمول وحشوة المعمول تمر فستق حلبي. نجيب طابات العجينة ونحطها بهالشكل. هيك بتكون صارت بالشكل الدائري. رح اختار حشوة، أنا رح اختار الفستق الحلبي. وهلأ بنسكر العجينة ومندورها لحتى تصير شكل دائري. النايلونة وبنحطها على قلب الكعك، وضروري نحط النايلونة مشان ما تلزق العجينة على قلب الكعك. طلعت بهالشكل الحلو، شوفوا ما أحلى. نحطه بالصينية وبنكمل كل الصينية بنفس الطريقة. هلأ الصينية صارت بتجنن، يلا نحطها بالفرن. يامي الريحة بتشهي. هلا رح نصفهم بالصحن مشان نجهز الضيافة. رح نصب القهوة العربية. كل عام وانتم بألف خير.